تنسى بسم الله لا تنسى لا تنسى أبدا لا تنسى بسم الله. وهي آيات الليل لو تنسدها من النوم عساكم لو تنسى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في بداية كل الليل أقرأ قصة جميلة أقول دعاء النوم ولا أنسى بسم الله. في بداية كل الليل أقرأ قصة جميلة أقول دعاء النوم ولا أنسى بسم الله بسم الله بسم الله بسم